فاصوليا نقعها حتى الصبح خليها على النار. هاي هنا 10 كيلوات فاصوليا. اللهم صل على محمد وآل محمد. هلو حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم هذا الفيديو تركيب الفاصوليا. اعرف منزلتها بالقناة، بس حبيت اشارككم مثل ما قلت لكم البارحة اجواء الخدمة واشارككم الطريقة. ان شاء الله تستفادون ولو جزء بسيط من الفيديو. اذا حبيتوا الفيديو تخلوا لي لايك، واذا كنتم ما مشتركين اشتركوا بالقناة. ويلا نبدي بطريقة الطبخ. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفتكم البارحة نقعتها، وهاي اليوم فاصوليا على النار استوت هي واللحم، تقريبا ما اخذ ساعتين استوت ما شاء الله. وهاي التمن راح انقعه، وخلينا نبدي بالخطوات. يلا صلي على محمد ونبدي بالخطوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا. قلبي هاي شاي نعم. لا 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 بس ما تنقطي بقى. لا، بعد ما بي معجون. بس حيوان ديرة نوعية خاصة. ايه، خوش نوع. مو صار ساعتين خليناه على النار. ما شاء الله ما شاء الله. إيه. نعم، بعدها. بالكرف. صل على محمد وآل محمد. بسم الله بسم الله. يلا فاطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطمة، بعدها شو اللي ها؟ لا، نظيف. لا، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. فاصوليا ما شاء الله راح تستوي. إيه، ما شاء الله، حياة حياة. إيه، هذا الماي همينه نتسمى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. ما شاء الله استوت اللحم المرق، الفاصوليا هم استوت، مثل معجون بغير مكان. هسه راح احمس له على هالطباخ الصغير معجون واخليه بيه. هذا باقي معجون شوية بيه، مو هواي، قد قوطية كبيرة. هذا كم كيلو بيصير؟ مكتوب تقريبا 4 كيلوات يمكن وربع هذا المعجون سحوليات. اخلي شوية دهن بس على مود اللحم. هنا حبايب طلعت شوية من الشحم ومن اللحم، راح احمسه ويا المعجون حتى اخليه على الفاصوليا. مثل ما شفتوا الفاصوليا كلش استوت ومرقت همينه. بسم الله. على مود بس احمس المعجون طلعت الشحم، بس الفاصوليا ما راح اطلع اللحم كله لانه ما شاء الله شوف ممرود. شوية شحم بي. احمس هنا معجون وشوية خلي له مي تروح الزفرة مال المعجون وخليه على الفاصوليا، هيجي اسهل طريقة. نحمس. هاي الثوم، جيبي لي كمون سرعة. كله فرع. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ها هي شفته. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا بنات قليل كلش خلي الزيت. اي هذا نفرغ به، هذا بيه شوية همين مع راح نفرغه. بعد فرغي خلي بيه مي من الفاصوليا قلبي. بنات ابد ما راح اخلي له ماي لانه الفاصوليا مستوية كلش. احمسه واخلي شوية يفور واخلي على الفاصوليا. طين كمون سرعة، نزل شوية كمون، بسم الله. لا شوي عادي، بعد شوي كافي. عافية علاوي. هاي هنا شوية ضفنا كمون. بنات لا شفتوا المعجون ثخين شوية ضيفوا له مي وظلوا قلبوا بيه حتى شوية ينحمس، يصير أطيب من ينحمس المعجون، على عكس القيمة، القيمة ما نحمس لها معجون. بنات هنا تقريبا 5 كيلوات معجون، لأن هذا قلت لكم 4 كيلوات وربع مكتوب عليه، مكتوب 4 كيلوات وربع 300 جرام. ومنها هاي القطية كان بيها شوية تقريبا 5 كيلوات هيك، والفاصوليا 10 كيلوات، واللحم حسب الرغبة. خير وبركة ما شاء الله. حخلي هنا شوية يفور المعجون بعدين أخليه. حتى نخلي التمن بعد من الجدر، المي مال التمن فار ما شاء الله. بس هذا راح اخليه شوية يسلق يفور المعجون. شوفوا لا تلاحظون ثخين كلش، خليه يفور عليه شوية، نحط حتى ندير هنا ويعتبر صارت المرقة. بس بقى بسم الله ما شاء الله. على كيف. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله اي عادي ديري نص القونية، ديري كافي. بسرعة شوية تجيبين الصبغ، الصبغ لو زينة حتى يصير لونه برتقالي بالعلبة. هنا كملت الفاصوليا، هاي شوية صبغ اللوزينة، هاي لونها يصير برتقالي، شوف كلش قليل، بس راح اقلبه وشوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اريد شمشة حتى اضيف له ملح. شوف لونه تغير صار برتقالي، تعال شوي قلبي يصير. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. منا تعال بس راح نطفيه بعدين نشغله من الغداء حتى التمن هم صار الصفي بدا يفور. بس بالنص ترى مكان النار حتى لا يتشعب الفاصوليا. خليني شوف لونه شلون صار برتقالي، كلش حلو. من جوا، من جوا قلبي. ها هي حاضر المصافي، خلينا نصفي التمن. خليها على المعجانة يصير المصفي. المصفي خليه فوق المعجانة حتى المي لا يوقع بالقاع حار. المعجانة خليه جوا القنينة وخليه بيه مي. مع القنينة شلون جمده. إن شاء الله الجو بارد. هاي الوقفة تروح، يعني صارت الفاصوليا نصير بمكان هاي الوقفة نصير شلون زيت. أكيد كلكم تعرفون، بس هاي حبيت يعني أشارككم الفيديو. هاي كانت طريقة الفاصوليا. لازم ما تعوفوا بنات، لا تعوفوه يحترق. الفاصوليا ثقيلة ما شاء الله والمعجون، فدائما إذا تخلوها تحترق. قلبوه بس مكان النار. بسم الله. اللهم صل على محمد. حبايب طلبوا مرادكم. فاضل ملح ما ملح كامل. حياة حياة. خلاص. خلاص شوي فواح ما تبين زحمة. بالعافية. خلصنا الغاز هم خلص. بس نصي. لا هيك يعني ذكي. هذا أحسن. يلا. صل على محمد. يا علي يا علي يا علي. لا كافي. ها هي هيك زين. صاجهم جوا. ها شو صاير بس العجين بقى. عجين على بسم الله صل على محمد. يعني حتى لا يطلع البخار مالته يهدر بساعة. خليه يجيب الفاتحة. تفضل يا زاير. اوكي خليه يجيب الفاتحة. ننظف بعد نسوي الكبة. يلا هنا اقول لكم bye، خلوا like، اشتركوا بالقناة. عصر البطل عصر. ماشي. انا احط دهن التمر. بسم الله. انا اجيب الدهن عود واخذ ليونه شو هسه. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايب على هالحلقة حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. لازم يتحمل. نسده؟ تجي عسوية. لا.